تفاصيل صادمة، وفاة والد سائق أوبر بالقضية المعروفة قضية الدكتورة هبة قطب. كرمال علبة حلو صغيرة. يا دكتورة، يا دكتورة، إذا هذا السائق بده يسرقك بعلبة حلو صغيرة، يعني معلش، يعني سامحيني، طول عمرنا عم ننسرق، حياتنا انسرقت، مصرياتنا انسرقت، أملاكنا ضاعت، وما حكينا إشي. إسا عملتيها حياتك متعلقة على علبة حلو. الزلمة كبير بالعمر مات بسببك، فضحتي ابنه كرمال علبة حلو. ولا تقولي حق، لا ما معك حق، ما معك حق، علبة حلو، علبة حلو. يعني والله العظيم مثل ما بيقول إمام علي، خاف من الفقير إذا صار غني. مو معقول على علبة حلو كنتي سبب بوفاة واحد كبير، فضحتي ابنه. حطوا أغضبني، حطوا أغضبني.